خاصني بانه قوم ميلودي ويا نقدر فضوا. شنو غاش يود واحد جيبو يقدني غاشنو ميلود هو القاضي النائب نهار رئيس الجمعية بريسيدي للتنمية والثقافة. ما يمي في سبيل الله. اش شحال تقدر نفوار دي قيشي قواشي ني حدش اقش كاين غير زكريا رجارو دي نهارا يا الحاج بوطيب مامش الناس الحاج بوطيب نحج مباشر الله يرحمه نشكاري ذي المبارك قوم ربدا مسكين الى فارغ ذي ديال نخدمه الاشغال يقان الفضوان نهارين نشروح سفا ماري خداما مرمي ما كني وقت نحاشت ترى ما يدا اخويا عبد الصمد. الحاج بوطيب يحفظ ربي العالمين. امين والله الا نشكاريت. عاد واحد السكخشه الحوايج غير الخارج نشان مشاكل تيم مزيان ولكن عما قريب ان شاء الله. ان شاء الله اخويا عبد الصمد ناش ان شاء الله نشينا مول المحسنين نقش فانا مساكين ربدا قانا شي تسمى 8 معاون المبادرة الماكلة نقش خاطر غنزل الخارج. اما شنو السيد اللي مسكين عاود زيبو حمزة الخو عادي غادي نشا غادي قاس نهارا واه وين قرخون كواس وين خدام مطروقه رفوا نهار ماش الحاج بوتي الحاج بوتي بنهار ديكين زيد عاود الى غيد عاود القريشي مصطفى عزي ميمون غادي يحمر ربي العالمين انت عاود هذيك اللي في ابراهيم ودابي سجن في ضواري نشوف نزانها نستفني غير حد وربا ان شاء الله الخام موجودة عبد الصمد مرمي مازري غنشري ديال المبادرات الماكلة زعما الزيادة اخويا عبد الصمد. نش زكريا الكرم يهدم الجبال ذي بن سيدي والله يا ودي ياك واحد تاقش رشيد معني نهار انا نتاقش والله يا ودي يسجد خانه غادي يحضر الزرده الزرده وضروري اما راه كاين رشيد وين رشيد يخسر يخدم ورنت واقع يصدر الوظيفة العمومية ولكن ما تغنى عن عدو السينا نحر وطني احسن ها وطني روح واتنسيح ما واه زيد اخويا نور الدين ناش الشي نبدا فانا مساكين المحسنين اقش واخا هذه الماكلة واي نشقى ترى غاند اليوم جينا محمد الاخ محمد ها السيد مسكين غيستور نفعله السي محمد مسكين يحضر ربي العالمين. ناش مساكين بدا تفاروج نبدا نغزف فار انا غاقش يعجبس نهار من دل السي حميد هذا سي حميد ها ني غاش اما نفضام ذيها احسن اخويا انا نبدا تسي علينا خليني كرا سامي الساه واه سير عظيم ليه غنحل اخويا عبد الصمد الله ينعل الشتاء واي وخي عوالو لا واه واي وخي عوالو هنا دي حملو يا نفضا شحال ما كاع نزيه شي حاجة شات لازم مشروبه يا غاش زي مشروبه او يا احمد غاك احمد مسكين اقوم الاخوان قد بعض مامي تا نور الدين يشد مامي تا ما سمني غير ليس الفيتامينات المعالجة واه هي الناس فضاري نعزي الحاج بوتي مليح هذا باين والله العظيم ما يحفظ الله تعالى. هاك من عمونا عزي ميلود واجدك شغ ميكرو يانا شنو يا ميلود؟ يوضن مليح هذا السي ميلود الله يرضي عليك علينا وعليك الدراهم ما تري انا نور بس نتسكت ماني الكراسة يا كي غدا دينك غادي حوري غنغدي ضروري مانيش قانون اللعبة من عاد غادي نيش عافاك نزلغنيش انا سي والله يا ودي اش كيف وساك مشنت سمعت كما رحله استجماميه ذا والله لا الرحلة من اش غينا قشني المحسنين مساكين سكان غدا غروم خداما غادي يحفظ الله تعالى غا بوتا عاون كاع يقزاني تاتيم يتسمى هاد 8 ثان الماكلة كلشي تيجي غادي قارش غا خدمت هو غير مليح سي موبيل العربي بارك المحسن غادي يحفظ الله تعالى شنو كيلو شنو كيلو اويد اكسو ميدرا لا لا جودني نقرا شوية النجاح زكريا وماريو مرحبا به غادي حسين عناني واه مرحبا به الحماد شوي حسين ماشي. تني ذا ميرد مش عندهم مطروقه خويا عذر مطروقه. الصباح السمد والله. زمن مليح يا هادي هو ان شاء الله المحسنين الكمران. شكتو سيد دوهان؟ لا سيدي توقع غابوية فا. انقافر ذي النشيد اني قي حرام انا قيندي مطلوقة. ناسي العنيد. انا ما ذي قاري حلا عاود زوخزة. واس عن شرح غدا راه غنايد خطويني نور الدين حيد سيد ركض زيد. وثروح ذوا. الحق غدا اللي تيوسي التليفون الا غاريين وجيو نديو وفي طريق مرة ناس نور الدين غاريين وجيو ناس يوقع حيد ويرفضوا. ما انا كاين وجيو. يد. مين تقا؟ يا والله. طريق مرة ناس نور الدين ودي خشتوي نيقا حيد سيد ركض. انا اسمع ليش حد يصير في شو هذا ما مجلس غادي كذا. لا مش انا غاسل الوقت. هذا يسمى تقداني تكمل الشغل لا تفضى غير وين هي تفضى هذا صح. بصحتك اخويا ميلو. الله يعطيك الصحة اخويا سامد الله يحفظك. راك عجبان غير حال والله العظيم تا زي الرزق. يا ودي مليح ديواب بيمن ان شاء الله. ان شاء الله سابري غاس شوي قصحى عزيز صامد. ايوا ذبيري ذا قد عذرني يا باب نتوان الشنوا زما وانا مد دخل ذي منين. غاس سابري قصح. مشين خاطينا يا بري. ولا السناقه زعما يا بريدي غاس. ان شاء الله عاود الا الزواير ما تومو بين وزما بنا ما دي كاع. اي تومو بنا تيري على شويتو. ثو عراق قد تولي كاع غدوان 240 وزما تعذرنيش. وزما تقعد واني غير ميدي وغدي صازر. وبنا المرة يمغا يقصح خاص شوية باش ديوض خيضان ردانيت. قصح يقجط سوا تجي قصحوا يقواج زما قواش دي تيوض بنا ميمغا دانيت. خير صدي صدي زواي زما. لا ماراش 14 مرة تسندر ذا ستمو بين مرث وعرا. تو بين مرث وعرا كامل. يتاكوا الدار ديا ولكن باش دي قاع دار سناج. شاد دكور دين 4 دكور ديك الدوراو. زاد ما مشيو. ايوا ان شاء الله كلشي ديري غازات رحال ان شاء الله يا الحمد لله المحسنين قد تبدلنا كرحاشات عدران الله يكثر خيرهم. الحمد لله واقفين معنا الرجال والله يا اخي كيفاش عبد الحميد قبدنا كاين غير المحسنين اقاو عبد الحميد خي عجباتي الحارة الطاس والله يا ودي والله العظيم يفاح مسكين الناس زعما من تكيما مو المحسنين عذر المتلوقات زعما باز قيوز نهاري غادي يوثقهم يخنكين نهار عظيم فهمت يتمعاون دينا ناش عزي حميد خو المحسنين توينا وندها الماكلة هات 8 ايه خاصها منين تراح ياك ها البخشيش ها تمام انا غير مليح هو كلشي غير يتبدل كاين غير مليح هو سي لا باس خان هو دخان ايوا واش كان المحسنين يسمى قانيني رخو الاغلبية تفكان ثم واحد المطروقه يعني اتكا خاص ثاني تقاليد خاصني نسمح سيد ربي تغوصف تقنو نيش الحمد لله اري خاص نسمح خاصني ين فرانكين وش قد مليح تعاوننا نقدر بعد اش يحفظ سيد ربي يسمى واتتون بو لا جدد عقبنا رزا واخا قايندنا ضبطنا هذاك حنغانا هذاك حندا تموا انسان تموا انسان ايوا الحمد لله الا خارا واديريش توا السيف توا ديريش ما مشات ما يجينيش التقوى ويتما ايوا لا فرق بين دي الا بيتخو نار ربي ذو مثلا ملي غاش عزي حميد داقش المحسنين دايسنا التسيدار دايسنا بويافا دايسنا بلينصا 7000 خاص فلسطين كتا وقال في فلسطين سهما كاين في توات سهما كاين تقول لي ما اصحاب الحسيمه شكا غاش السيد ديال الحسيمه يوقد يذكا يخف النسلادي قاس يجن الدعاء اني سودي شكاري يحفظ ربي ويتعاون يتعاون عين مطلوق ايام وما مطلوقه 5 سنين ولا سنان وذلا والله الناس كرماء رقم واحد هي هنا هي بني سيدي العالم ماشي غير هنا العالم كامل وفين غنلاقيو السياح في برا شكان المنطقة يا شكان الناس البركة والله العظيم والحمد لله مازيغ ماني ما سي حميد زعما شابو مازيغ ماني ما روحن والله العظيم ماني ما روحن توين شهادة اش يحفظ بشهادة حتى السي محمد وارزازة شي فابا لا كاين غير قرب غاسه في السما واه محمد اقشي كان هنا ذلك لا سير على الله يتصونى حسين بخير امان تيوض انا واحد حضان ايوا صافي وش قشدين طوبين غاميلو تشد كاع دقيق وجات كاع قالينا ميلو تشد طوبين سواد. سلام محمد ايضا السور نخا كنا نشتفر من التمازيغ تا خويا محمد. ايوا تمازيغ الراشديه تمازيغ تمشابه تمازغ قام سنزا قرا سنزا قام صغرم قرا غرم الدود. يا عافاك. الدو يلا. روح. روح. تسمى قا الاصل الدو تجي روح. دو يا روح. الدودي يا اقش ناري تحت زين واحد الزحام يلقى واحد من زين. متشرفين متشرفين. كاريش السي محمد السي حميد يناش كي زينا مشانا يناش بالايا بيبا. اقش السي حميد حق صحاب الرشيديه خدم من داين تاريخ. صحاب الرشيديه واه. ناس الشي لقيت كان دقيقة وارد المان بلجيك فرنسا تسمى تسم الدول. والمعاني. يشاركنا كاين غادي ذي المشروع انا السي حميد. مار السفارة قينت. مار السفارة قينت. جميع الدول. والخو غاسيري التاريخ. مازال ماني مجان تمون. لا صراحة تمون. والله يجمع الشمال. كريم مزيان ماركم والله يا ودي. محمد الصباح ما شكار انت ديني دي تلفن ديني خويا رشيد. حتى عزي محمد مجودي تشكار جي دينا خويا محمد. اقش رشيد عبد السلام غيب التص. وان كاكيس الكلمة كراش. يتغيم لا زكاريا الجارودي وا كاس نقول الكلمة. وا ماني اقش زكاريا الجارودي. سور سواد دايتو. اخذني تغني كسيد رفضاوه. تغني كسيد رفضاوه. ما زغن بدا الساعة السلام. اني اش ما مش تواري الخدمة مطلوقه واجد. خدمة كوايا ماش. وعلى قدم وساق يعني الاشغال كانت مخيه والله العظيم. يخصنا يعني شوط اشهر السي بن عيسى الكلفة صافي انت المهم نخش نخزع السي بن عيسى خاطر في محل قينا تغنسور خاص جروب يعني بن عيسى انسان غاس شوية تجربه ديما انايا فهمت معروف على الجميع طاري. ايوا المهم الشي نمارا واللي غيخدم انا غيعذر المسائل ثاني تا مرحبا نمدو كرنا كيف كيف. ايوا المهم بقى كلشي يبقى مليح ان شاء الله. ايوا نتمنى هذه في الصارج مليحة ما نذيرين موجود رعنا ساقين داني تجهدنا الطاس نشكال المحسنين زمن خاصنا مليح والله يا ودي. ايوا ذا نتكارم نتند مليح زعما الصراحة يقابل البركة ديال الجميع. علاش كزكريا تعجبوش الحال غاس انت زداني ضروري خص بروادي وزنا واتيرهم تسمى تشجع. انا تو غنسيور كيش ب 3 درهم بيدير ما يعرف باقي ندير نسعدو غاس امانه والله ما تجي واخا غير ضينا نسمى قدراس انش كذا مليح الاستعمالات اليومية ولكن في السيتينا واجد بلا ما ديسر متروخ هذه سوري انا ذي زمان نستعمل زعما الصراحة منذ سنين فهمتني شنو والله يا ودي. وزكريا نشكرك الكريم بارك الله فيك السي عبد الصمد. الخو غنفضى ثني شان محسن يبرع عن كان عزيز الحاج نهار تقبل البركة وليمة غذاء وليمة غذاء على شرف عمال مطلوقه بما فيهم السي حميد البوطيبيت كان غير تحت النهار السي رشيد بوشرو السي ميلود قش التصويض ميلود والقاضي النائب رئيس الجمعية بني سيدان عزي احمد زي مضواع سي نور الدين السقالي غني عن تعريف سي نور الدين انت معروف زكريا الجارودي وليد توشان شاكي وقت السي عبد الصمد عمر حاج عبد القادر يوم وجهت تنيت غني انا نشقى تسغد تصم بريدتي ويدري الشكاوت كي غد السي غامانو يسغد سيدك زكوانو يسغدس باش تغ الطوموبيل والترانسبور ولا لا الداغ المعصار نيش تغيدي النضوع كاع غدو شد ديني ني غسر الطاغ مرا وغاس نوحش. ايوا المهم رحله ممتعة السي عبد الصمد ني غسمر القيمة غادي ينجمر فضواني ذي مطلوق مرحبا. شو سيغ دكوات الزرق مين غاري وسيغ الزرق. المهم حتى شن ابن رئيس الجمعية السي حسين عناني واه يسدهم بعد ياور والسي قد يتراقب الاشغال. لا جي حسين وين سوي رسح والسي عناني قدين ياش غادي يصير 5 كيلو قيوز توا. بصحتكم اخويا نور الدين. الله يعطيك الصحة خويا عبد السلام قطاري لا غسل الاخوان ها مشروبه ها وينات لا كلشي خلق كيفاش ندرا ذي فلقه كلشي قاينده إني صبح يغابي الجنوة وما بوحش معايا سوينا زكريا تعجبها خص كيدد يتسمى تكمرد كلشي الكيسان هوينتن واه قاين داك وارود من نتغاص قشده نتغاص مين غتغاص يا حقا واه صدقه نيجي فصلي لربك وانحر ضروري بنا خصو يستزر شوية ذنب والجسم على حساب عين مطلوقه يسمى كارم الزيس الاخوان الصدقة يعني في سبيل الله زعما يغاس لله في سبيل الله السيدة راه غادي يتصل الاخوان انا خصها تحت تقوم شوية البركة ذي تمونم غتوا كاين نضح زي مصطفى ذاني تاع عشيق مصطفى جون ديزيد جا معروف رانت عجبات الحارة الطازه توسي تريق وحال حما يندر خزة الترامين وهذا تقنيض غذاني اليك الكلمة السي حسين. لا حسين يصدق يوم يفضاوه تيستور بما فيه الكفاية حسين. ما عجبش الحارة السي حسين. البارح حارس هذاك يوم نهار تفضل الغذاء قيقر الحاج بوطيف يبارع دخان نهار الاول اللي ما تغذاء قارب ثار الاخوان قارب التحقوا التحق خسر المنصة. ولا جات خايت تبصم خري سامر. اخزاش كانوا رديني ذيني من تقدوني انت. هنا 4 6 8 9 يمكن مع 10. مريم من الجنات باش احسن. من غير تاريخ. قالت زياد. الخضرة غاميكا تبصخ والخضرة دي شمي. الخضرة هو المشكل. عاود السلام شنو غلا؟ انا مون ده. انا مون البارح احسن. حسن تقيم. لا راسي غير هو كما كيسدو عاق منك عزيز كيسدو عزيز بوتي مسكين. ضروري ماشي. لا زيد فارغ ماني من صافا اذا فارغ والله العظيم. كاين يقام انا يظن غادي نزريخ كني وما ماني تروح. غادي يحفظ الله انا جندي انا جندي. يزران. صافي ما رحتش انا. يا حسين باش نور الدين لا شعر موجود. مازال ماني ما. تو قاعد تعدو. قاعد عدو مش غادي ما عدو خناس ما يسلفوا غير الا شي تفضل الحاج وهارك العرس الكيسانه. ايوا خو فونتيرياك. اصلا لا ما عقم 300 ايوا ذيك كاميرا. فارغ. ما مش لا سيور ذيك كاميرا. حتى مريض جنگ جارو ترى ديك الخا موجود. الخا موجود. ولا غير كنحق نجد خصها واخويا. حقين الزيادة غير زكاري. والله يا دير الخا موجود تبارك. الله نردين نضرب شفاز الخوت. شفاش. اقشتيني فين هو؟ شوية بطاطا تاع جيبات. امين شنو غادي نتبص مليح. شوف. شت نادعني. ادناني عافاك الشنه. اقش ولا حمد نجي تعجبني الحق بيتصل الصحافة مع السبت. فين تقضوا؟ بالبركة. فين تعجب سميز يتجمع خمجة سقان مار خيم دوكرنس. العنصر بكره ان شاء الله هذوم يقع بالبركة كانوا يسمون ربي العالمين ان شاء الله. بارك الله فيك الدين ولا. امين خويا زكريا كيقع بالبركة. خويا نور الدين خويا صمد خويا حسين. يا عم غد وريد بارك الله تبارك يقع بالبركة. تغير لا تعال شوي اتصل. فض السنة. انا شوي جيت. باش تهضر فاق بسم الله. انا راح بسم الله. ياك احسن واش يقوا قومي تما من المشروع هذا رزق قوم حسين كان حسين اش تلقى شنو كان هنا من عارف ها غش نيت خش تطور واش كيف فلتة حسين واتي مصطفى ما يهرش مسكين يا ربي الشفاء المغرب غير مسكين يا ربي الشفاء ماشي قادرين مليح ان شاء الله. ان شاء الله بحول واخا غنفضل الاخوان واش هذا ونكمل خميس ايوا وخا نرها شوية دعا كاين خص التيسي. شكرا.